السلام عليكم متابعي قناة فادي التعليمية. لدينا هنا مضخة مياه هابي made in PRC الصين. هذه المضخة مقطوع أسلاكها، أيضا وجدناها في الخردة بهذا الشكل. لنرى ماذا يمكن عمل في هذه المضخة. أولا نفتح هذه العلبة لتغيير الكيبل وللوصول إلى الأسلاك كي نقوم بفحص الملفات. نقوم باستبدال هذا الكيبل أو بالوصول إلى السلكين الحامي والبارد. هذه هي الأسلاك، سنقوم بتعريتها أولا، ثم إحضار جهاز قياس المقاومة، وضع على جهاز قياس الأوم، ثم التأكد أنها غير متصلة اتصال مباشر. الآن يوجد مقاومة 33 وهنا 34، هنا 36، إذا المجموع 69. إذا الملفات سليمة حسب هذا الفحص. إذن هي فقط مجرد يعني عمليات ميكانيكية سنقوم بها لتشغيل هذه المضخة. نقوم بتحريك الفراش الخلفي أو مروحة التبريد، فيها صعوبة، لكن بعد أن وضعنا السائل مزيل الصدى تحركت بشكل جيد. الآن نجرب. إذن تدور بشكل طبيعي، والتيار أيضا التيار طبيعي وقليل جدا. إذن المضخة ليس فيها أخطاء كهربائية، وإنما هي مشاكل ميكانيكية. سنقوم بتغيير البلة واللبادة الداخلية لضمان أن يكون صوت المضخة ناعم وغير مرتفع. نبدأ بفك هذه البراغي. هذا أول براغي انكسر معنا. سنقوم بالتسخين. هذا البراغي الثاني، سوف نقوم بتسخين المنطقة حتى تتمدد. الآن انكسر أيضا لأننا لم نقم بالتسخين بشكل كافي. هنا أيضا انكسر البرغي الثالث. إذن هذه المضخة مركونة في أماكن رطبة حتى أن البراغي قد أصابها الصدأ وتآكلت، ومجرد أن حركناها قليلا تكسرت. من الجهة الأخرى نحاول بهذا البرغي يمين شمال. الآن يبدو أنه انفك معنا. هنا البرغي الثاني من الجهة الثانية، نقوم بالتسخين ونحاول الطرق عليه قليلا لتفكيك الصدى، ثم نبدأ بالفك. استجاب وانفك معنا. البرغي الأخير سنقوم بتغطية هذه الأجزاء أو الأسلاك حتى لا تتأثر بالحرارة. نقوم بتسخين مكان دخول الكيبل، ثم نستخدم مفتاح شق لفك هذا البرغي. نضع قليلا مزيل الصدى. إذا انكسر معنا أيضا. هنا قمنا بفك العضو الدائر. الملفات سليمة ونظيفة أيضا، والعضو الدائر أيضا نظيف، لكن هناك بعض المشكلات: الصدى في الداخل، وتلف اللبادة، وتلف البيل الداخلي. نقوم بفك براغي المضخة، وهي 3 براغي بالطول 5 سنتي، بالطرق عليها، وهي بقياس 8 ملم، ووجدنا أنها انفكت بسهولة.
هذا البرغي الأخير نجد الصعوبة في فكه، لكن بعد التسخين سوف نجرب. قمنا بالتسخين والطرق عليه، انفك بسهولة. إذن هذا البرغي الثالث والأخير. نقوم الآن بالضرب في الفاصل في الغطاء، غطاء المضخة الأمامي، لفصل غطاء المضخة عن جسم المضخة، وعتل هذا الغطاء. هذه الناعورة النحاسية، وهنا أيضا يوجد صدى. سنقوم بتنظيف هذا كله. قمنا بالطرق على العمود لتحرير الناعورة النحاسية وتحريكها. الآن سنعيده إلى وضعه الطبيعي، ثم نضرب على عنق الناعورة، ثم نقوم بعتلها بواسطة مفكين. هذا هو الخابور. نزيل السناب بواسطة زردية السناب والرونديلا الموجودة فوق اللبادة، ثم نسحب اللبادة نرفعها بواسطة الزردية. هذه اللبادة سوف نقوم بتغييرها سواء كانت صالحة أم غير صالحة. بالطرق على العمود يخرج. هنا يوجد جلدة فاصلة أيضا. نبدأ الآن بتنظيف المحور، ثم سحب على البلية. نستخدم الزرجينة لسحب هذه البلية، وخرجت معنا، لكن هنا كان في صعوبة لأننا لم نمسح العمود قبل فك البلية. علينا مسح الصدى عن العمود. أصبح الآن جاهزا لتركيب البلة. نحضر واحدة بلة جديدة، ثم نفتح هذين الغطاءين لإضافة الشحم إلى العجلات داخل البلة لإطالة عمرها. هنا نقوم بإرجاع هذه الأغطية للحفاظ على الشحم داخل مجاري البلية. بالترك عليها أيضا إلى أسفل بواسطة ماسورة لتستقر في مكانها. بالنسبة للبلية الخلفية سوف لن نقوم بتغييرها، فقط إضافة الشحم إلى العجلات لإطالة عمرها وإرجاع الغطاء عليها. أصبحت الآن العضو الدائر جاهز. نقوم بتركيب هذه الجلد الفاصلة، ثم نضع العضو الدائر مكانه، ثم نبدأ بتركيب اللبادة. وقد اخترنا لبادة جديدة بدل السابقة، ونقوم بوضع أيضا الشحم عليها أيضا لإطالة عمرها، ثم نضغط عليها بالماسورة، ثم نضع هذا السناب في مكانه ليستقر، وأيضا الخابور الحديدي، ونضغط عليه ثم استقر في مكانه. الآن نحضر الناعورة النحاسية، ثم ندخلها في مكانها بالطرق عليها ونجرب. لا يوجد أي احتكاك. قمنا الآن قبل إضافة العضو الدائر علينا قص البراغي المتكسرة. هذه الجهة تكسر فيها برغي واحد، أما الجهة الأخرى انكسر فيها 3 براغي. سنقوم جميع هذه البراغي المكسورة باستبدالها ببراغي سيلف دريل. إذن وضعنا الغطاء الأمامي، ثم اخترنا براغي جديدة لنضعها في الأماكن الصالحة، ونقوم بشد هذه البراغي. لكن البرغي الثالث مكسور، سنقوم بإحضار السيلف دريل بحيث يثقب ويفتح سن لوحده ويشد الغطاء. وجدنا أن هذه الطريقة سهلة وتعوضنا بدل البرغي المفقود. نضع قليلا من الشحم تحت البلية
ونضع هذه الوردة الزنبركية، ثم نضع الغطاء الخلفي في مكانه بحيث تكون الثقوب للبراغي متطابقة على بعضها البعض. الآن أيضا السلف دريل، لأن البراغي الثلاثة في الجهة الخلفية جميعها تكسرت، وواضح من الغطاء كمية الصدأ الموجودة على هذا المحرك، وهذا الصدأ كان سببا في تكسير هذه البراغي. إذا قمنا بقص البرغي المكسور وتركنا الجزء المكسور المتبقي في مكانه، ثم أحضرنا سلف دريل، برغي سلف دريل، وثقبنا مكانه وقمنا بتثبيت البرغي مكان القديم. الآن نتأكد من أن الحركة سهلة والدوران صحيح. نقوم بتركيب مروحة التبريد الخلفية، وتأكدنا من دورانها بالاتجاه الصحيح. أحضرنا غطاء لمروحة التبريد لكن فيها انحناء، قمنا بتجليسه بحيث ننتبه إلى هذا الثقب لتصريف المياه إلى أسفل، ركب بشكل جيد. الآن سنقوم إلى تركيب الواجهة الأمامية للمضخة بعد تنظيفها بواسطة فرشاة سلكية مثبتة على الدريل. نقوم بتنظيف الصدأ المتراكم بداخل هذه المضخة، ثم نقوم بتركيب الأورينج الجلدة الفاصلة، وأيضا نضع عليها قليلا من الشحم، وذلك للزيادة في عمرها ولمنع خروج المياه. قمنا بتشغيله يدور بشكل جيد. والآن إلى البراغي الأمامية لتثبيت الغطاء الأمامي. نضع البراغي ونشدها قليلا بالتناوب كل برغي، ونلاحظ صوت المضخة بحيث لا يكون هناك احتكاك مع الناعورة النحاسية في الداخل. الآن إلى تجربة الورقة، نقوم بتشغيله وتجربة الورقة. إذا نجحت العملية والدوران صحيح. نقوم باستبدال الكيبل بكيبل جديد، ونقوم أيضا بشد الوصلة التي تمسك الكيبل داخل علبة التوصيل، وتوصيل الخط الحامي والبارد في روزيتا التوصيل. هذا الخط الأرضي سوف لن نستعمله. نقوم بتثبيت الكيبل بجسر التثبيت، وله برغيين، وقمنا بوضع المكثف في مكانه، ثم أغلقنا الغطاء العلوي لعلبة التوصيل. الآن نقوم بتعرية الكيبل الجديد، ونقوم بتوصيله مع التيار الكهربائي. نشغل المحرك، صوته ناعم، ونقيس التيار، وأيضا التيار قليل جدا وممتاز. الآن إلى الفرشاة السلكية لتنظيف الكتل الإسمنتية والعالقة في بين زعانف المحرك وعلى جسم المحرك استعدادا لعملية الدهان. نبدأ بدهان المحرك المضخة بعدما قمنا بتغطية لوحة المعلومات. الآن بعدما جف نقوم بكشف عليه. ومع تحيات محدثكم فادي حداد، قناة فادي التعليمية. دمتم بخير.